اللعبة النهاردة يا أصحابي، هنقتل الناس النهاردة يا أصحابي. تعالوا نشوفوا يا أصحابي. تعالى. أوه، ايه ده يا معلم؟ ده انت هتدمرهم. اوعى، ده جرى ولا ايه ده؟ خوف خوف يا تعالى معلم. تعالى، اوه، عمر عمر عمر. اوه، ده في خطر ابيض. عليه، هات يا معلم، هات ده هات اللي هيحاربني. جاي ده يا معلم، هات اللي جاي ده يا معلم. انا شايف حد جاي هناك، يلا صوب عليه يا معلم. اوبا، صوت كويس بقى يا معلم عشان نجيب اللي اخ اللي ماشي ده. اوه، هات اللي جاي ده، هات اللي جاي كمان ده. ده احنا هنصطاد الشارع كله ولا ايه؟ ماشي كويس بقى، انا شايف حد جاي هنا. تعالى لازم انام اكتر. وشوف الطلقة، ابدأ المهمة. وبيجري بيجري. الهدف الرجل ده، شايفين يا اصحابي؟ يلا نبدأ المهمة يا اصحابي. مش هو ده يا اصحابي؟ هو فين يا اصحابي؟